الحمد لله الذي زين النبيين بحبيبه المصطفى ومن على المؤمنين بنبيه المجتبى. الصلاة والسلام على سيدنا ومولانا محمد خير الورى وعلى آله وأصحابه المتأدبين بالتقوى. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قد قال الله تبارك وتعالى في كلامه المجيد والفرقان الحميد ثاني اثنين إذ هما في الغار إذ يقول لصاحبه لا تحزن إن الله معنا. صدق الله العظيم. الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله وعلى آلك وصحابك يا سيدي يا حبيب الله. أيها السامعون الكرام، من الصديق الذي جاهد لمنكر ختم النبوة؟ من الصديق الذي صدق الحق؟ من الصديق الذي ضحى بنفسه وماله؟ من الصديق الذي سمي صديقا بعد أن صدق النبي في معراجه؟ من الصديق سماه الله صديقا الذي أخبره رسول الله صلى الله عليه وسلم من سره أن ينظر إلى رجل من أهل الجنة فلينظر إلى هذا الذي قال فيه صلى الله عليه وسلم أبو بكر مني وأنا من أبي بكر. أحبائي المحترمين، عن حبيب بن أبي حبيب قال شهدت رسول الله صلى الله عليه وسلم قال لحسان بن ثابت قلت في أبي بكر شيئا؟ قال نعم. قال قل حتى أسمع. قال قلت وثاني اثنين في الغار المنيف وقد طاف العدو به إذ صعد الجبل وكان حب رسول الله صلى الله عليه وسلم قد علموا من الخلائق لم يعدل به بدلا فتبسم رسول الله. المستدرك في الصحيحين. أحبائي المحترمين، وكان أبو بكر الصديق يحب أهل البيت الكرام. كان له علاقة حبية خاصة مع سيدنا علي بن أبي طالب كرم الله تعالى وجهه الكريم وأهل بيته الكرام، وكان يعتمد عليه كثيرا، وكان يقول والذي نفسي بيده لقرابة رسول الله أحب إلي أن أصل من قرابتي. وكان يتأكد في قوله ارقبوا محمدا في أهل بيته. أيها السامعون الكرام، يروي بخاري عن عقبة بن الحارث كان سيدنا علي عندما يحضر أبو بكر الصديق وكان يدق الباب وكان يقول لا تدق الباب إلا الدخول. أيها السامعون الكرام، وكان أبو بكر الصديق وعلي رضي الله تعالى عنهما حضر على باب النبي صلى الله عليه وسلم فقال علي لأبي بكر الصديق اقرأ الباب. فقال أبو بكر تقدم. فقال علي كيف أتقدم على الذي سمعت فيه من رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول ما طلعت الشمس ولا غربت من بعدي على رجل أفضل من أبي بكر الصديق. فقال أبو بكر كيف أتقدم على الذي قال رسول الله صلى الله عليه وسلم فيه آتيت خير النساء لخير الرجال. فقال علي كيف أتقدم على الذي قال فيه صلى الله عليه وسلم من أراد أن ينظر إلى صدر إبراهيم الخليل فلينظر إلى صدر أبي بكر. فقال أبو بكر كيف أتقدم على الذي قال فيه صلى الله عليه وسلم من أراد أن ينظر إلى صدر آدم وإلى يوسف وحسنه وإلى موسى وصلاته وإلى عيسى وزهده وإلى محمد وخلقه فلينظر إلى علي. كانت استمرت المحادثة المملوءة بالمحبة بينهما فحضر جبريل بحضرة النبي صلى الله عليه وسلم فقال إن الله خطاهما برحمته لحسن أدبهما وإسلامهما تشرف إليهما فحضر إليهما فقبل على ناصيتهما قال وحكم من نفس محمد بيده لو أن البحار أصبحت مدادا والأشجار أقلاما وأهل السماوات والأرض كتابا لعجزوا عن فضلكما وعن وصف أجركما. ندعو الله تعالى أن يوفقنا محبة أهل بيت الكرام والصحابة والتابعين
صالحین رضوان اللہ تعالی علیہم اجمعین وما توفیق اللہ